So guys، ما تنساوش بان on est back. On est back. On est back to the podcast. جبل بالدارجة مع عمر، كنا ما غاديش نبقى ديما معاك في البيت هنا. اها. خصك ترجع لل Japon المرة الجاية. صافي، ان شاء الله. Cool. وبغيتي تجيو نتوما لل Japon، كونتاكتوني، ما تخافوش. عندك الهضرة. كونتاكتوني، انا عارف ما غيكونتاكتونيش. هما درنا ال post، بعثوا لنا الرسائل، صيفطوا، نشروا الفيديوهات. ان شاء الله. إن شاء المهم الله. كاين حلاقي بزاف، و 2025 بيكونوا حلاقي اكثر ان لا، شاء الله. 2025 ان شاء الله غنديروا شي tour في ال Japon، ياك؟ ان شاء الله. شكون الممول؟ بن سوده. وتتجبل بالدارجه. كنا بغينا نديروها بالجابوني، ياك؟ ولا ب l'anglais؟ كنا هي باغيين نديروها اصلا. وبعد شكون الفكرة ديالتي هذه؟ كنا باغيين نديروها انا. عاد كذب علينا. جابان. شوف، نجيكم من الاخر، انا كنت باغي ندير بودكاست وانا تعجبني قبل ما نمشي لل Japon كنت باغي ندير راديو، هذا هو ال plan ديالي. ندير قناة تاع الراديو. كنت باغي نطلع موجة الراديو. ولكن باش اثير. تأثير سعود. المهم قلت لك فاش ما نستقاتش ليا قلت باغي ندير بودكاست، بديت كندير بودكاست في الاول بوحدي، حبستو. فلان قلت فلان. لا، فلان من اليابان، voilà. كنت جو قبل بكورونا بشي même pas، ما كاملش عام. ودويت على كورونا في شجاجات وتلونص ديك في سبوتيفاي. حتى في اليوتيوب بداو كيجيني بزاف les commentaires بنادم على كمل كمل في ال plan هذا. المهم وهذيك ال chaîne باقية؟ ها؟ هذيك ال chaîne باقية؟ ال chaîne سمحوا لي باقي لك la chaîne، ولكن سيبريما كلشي، ما بقى والو في هذاك الشيء. انتم حمزة. je pense هي دابا دار فيها الفيديو فاش سيبريمت هذيك la chaîne. هي la chaîne ما كاملش فيها 1000 واحد. المهم حمزة راه تيسيبريمي. المهم حتى هي ديروا ليها ال share و subscribe و pouce pouce pouce. قلت لك المهم وفكرت انني plan ديال باغي ندير بودكاست، mais ما بغيتش نديرو بوحدي، لان ملي كدير بودكاست واحد بوحدك تتكون شوية ما كتعرفش راسك الا خرجتي على الموضوع ولا كذا، ولا كانت شي حاجة في ال communication discussion تكون أحسن. زوينة. تكون شوية احسن intéressant. So بقيت نقلب واقيلا، ولقيت البودكاست، ولقيت كنت واقيلا شي بودكاست هكا، شي بودكاست ليحو ولا ما عرفت. شي ستون بحال هكايا، واخا ما كانش عندك ال views بزاف ولا اللعيبات. Mais بانت ليا style اللي بغيت ندير. هي فين كونتاكتيتك واقيلا. هي فين كونتاكتيتك صافي وبدا بدينا الخدمة. نهضر على سميتو. راه امتى بدينا؟ واش 2000 بدينا في 2020 واقيلا ولا في 2000 4 سنين. 4 سنين يلاه. Je pense واقيلا. يلاه درنا شي 22 épisode. اسكت أصاحبي، اسكت. هذا راه هو the first real Live. Discord ولا Discord. Discord. بودكاست. Discussion. أنا شوية، discussion، مشيت discussion مع بودكاست. ولا بغيت نقول record. هكا راه كاع أحسن من عاوتاني من سميتو. أو كنا، ولا تخيل معايا دابا ال décalage يكون. بودكاست، décalage ديال الوقت وكنسجلوا بودكاست غير الفريع، ولكن وثمانية السوايع الفرق. كلشي عمر هو اللي كان تيديرو vraiment في المونتاج في هادي، ما كنتش ندير صراحة والو، كنت كنسجل تنبارطاجي ليه وكنت كنغيب. هادشي راه تنقول ليه بسيمانه على حلقة هي هادي، تيجي النهار ديال التسجيل تيقول لي شنو هي الحلقة. وهذه خدمتي انا، هذه خدمتي، ولكن الحمد لله بودكاست زوين. وراه بيكون والله الا كان بيكون plan وكنا في نفس البلاصة، نفس ال cité ولا سميتو، كنا بينا نصورو كثر حيت بغيت يجيك ساهل تصور. ولكن دابا راه مزيان، دابا هاد اللقاء هذا غادي نصورو. اش تشوف؟ تشوف غير التسجيل، شوف الحلقة واش غادا مزيان ولا لا. غادي سميتو، غادي نسجلو اليوم شي 5 د الحلقات ولا سميتو. على الاقل. على الاقل. هادشي لا ما علاش سجلنا؟ انا بدل عيني مزدوجين اليوم. ويلي. والله الا تنجيها. السعادة. عيني تقال عليا. السعادة. ماشي على داك الشيء، ما نعش. عشان بعدا شوف هذاك التليفون الناس اللي هذا التليفون ديال الناس ديال السبا، ديال دابا باش يحيد العين تيجي للمغرب تيجي لهذا التليفون تيقول له ما راه عندي هذا التليفون هذا. هو باش خدام في الجابون. هو باش خدام في الجابون هذا. واش هذاك اللي جلستي حداه في الكرا كان عنده بحال هذا التليفون؟ هو ما تسكتيش هذاك كان عنده. بيقول لك عندي بحاله هذاك جوج. حتى هذاك بيقول لك لا، عندي منه عنده، جوج. لا، كان عنده تليفون كبير ما تعرفش يسجل به، ما تعرفش يكري به. المهم هذاك خليه هذاك عاوننا على الجوج هذاك l'histoire. جاي عند عمر المراكش زعما كاينه، وجاي في ال train، enfin جاي في septième، ماشي في ال train سمح لي، جاي في septième. وانا كيف جات، شوف سبحان الله، ومرة غنسجل وغنلقى راسي عاطيني البلاصة number 1. انا ملي قلت number 1 خويا قال لي شوف هاد number 1 ما مناش، هادي شي plan هذا. وملي شفنا الوقت قلنا غنوصلوا مع 12 النهار، 12 نهار في مراكش. مراكش راه العذاب. يلاه بدات تنطان. وقال لي علاش خلاو لي number 1. جيت number 1 ريحت جيت ناس انا ما تسوقتش اللي ريح جيت بوك درنا départ طحت KO باش ما نعيش بزاف. مع كنفيق مع واحد الفاسي اش كيسميو القلواض كيقلوض ديال بصح. وانا ما شفتش علاش انا ما تسوقتش في الاول. كيصدع ال numéro جوج، هو كان ال numéro جوج كيصدع الشيفور كل مرة الاراضي سيدي عثمان بن عثمان سيدي بن ما عرفت شنو هو خليه يسوق وانا هو فلان. المهم صدعني الناس فقت باقي تيهضر ما قال لي عافاك حل الخاميه ولا ما شنو. حليت الخاميه وضربت في الشمس صبرت عليها. نقول لي هاد الارضي عرفتي جبد الهضرة هو راه كيبان هذيك تاع الشرجم شراهم مع هادشي الهمه ولا ما شنو وبقى شاد بيا هاد البلانات هذا. وانا يا واش عرفت الهمه انا انت هذوك السميات اصلا ما عرفهمش انت شحال هادي بينك وبين اسمح لي بعيد بزاف على ما تعرفش بزاف السياسة وهذه حاشا لله انا يعني نخسر بيه هذاك السيد ولكن صدع لي راسي. قال لي بالهمه الهمه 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 مزيان الله يسر لي ما تنعرفش الهمه شكون. صافي وقع لي علاش انت منين جاي؟ صافي انا وشتني انا دار لي القالب كراب هذا. عرفتي ديك الجابون بقى لي الجابون مشيت لسنغافور مشيت درت العالم كامل بقات لي الجابون. واخا مزيان oui بقى واخا قال لي انا نجي عندك للجابون عطيني نمرتك وعطيني ال contact ديالي. عطيته ال contact ديالي باش يسكت زعما وبقى شاد شاري شي دار في الجابون تما لا ما شاريش الدار وهادي. وانا عندي جوج الفيلات هنا وعندي فيلا في كازا وعندي فيلا في بوسنيقه وجاي نشري ارض دابا في مراكش وزبالت الفلوس هذا. ولكن اللي غيصدمني قال لي وانا مشيتش للجابون غير حيت كان سمعت ان المعيشة غالية وانت عندك الاراضي وعندك ورحمة واش داك الشيء غالي فهمت. المهم هو باينة في قلواد باينة في داك النوع ديال بحال les bourgeois القدام ديال فرنسا داك style اللباس الزوين ديالو ولكن زاد فيه. وفما ندوي ما يقول لي خوتي الطباب لا هذيك اللعبة ديال قلتي راه I sell تنبيع equipment ديال هذيك قلت لي اذا باش دير في جابان قلت لي خدام واحد الشركة تيبيعوا les équipements ديال les hôpitaux اللعيبات. قال لي خوتي كامل طبا هو ما هو خدام في الهرم خوتو كامل طبا. قال لك فين ساكن المحمدية؟ قال لك راه عندي فيلا عندي بوزنيقه نتغداو انا وياك. خلط عليا خلط على كاع عمي اخ انا هذوك الانواع انا بن سود اش قال لي بن سوده قال بن سوده فاس بن سوده فاس. كانت عندنا فاس ملي كتدخل على اليسار ما عرفتش فاس ملي كتدخل على اليسار فين كاينه. كانت الارض كاملة كانت ديالتهم باع les Français و les Français باعوها للعرب وولاد ديال العرب. انا صدمني انا باش قال لي بحال هكا اللقطة الواعره. قال لي عندي واحد خويا مفرخ الكحل فهمت ال mot de passe مفرخ الكحل يمشي للكونغو. قال لي لا غامبيا وقيله. المهم قبيلة قلتي الكونغو هي الكونغو قلتي الكونغو كونغو برازافيل وهي الغامبي ماشي هي الغامبيا. كونغو بوحدها وغامبيا بوحدها. هو كاع غامبيا ايوا صافي غامبيا ماشي كونغو. قال لي غامبيا بحال قال لي عنده شي فيلا تما. اسمع هذا قال لك عنده واحد خو بن سوده ما صدقش الطبيب هذا. هبط مشى l'Afrique مشى تيصلي بنادم وكان تيدير ديال الدين مزيان. بعد هذا سلت بقاش طبيب هذا كيدير الدين كيدير الدين. وال plan ديالو انه تزوج بشي كحلونيه قال لك شي كحلونيه شي افريقية تما without هذه ما حبيتش ملي قال هكا ولكن الفاس je pense الجمعة عادية. قدر هذاك تشجيع عادي حيت كما قلت كبير وسميتو تيجي هذاك je pense هذيك الفاس الجمعة عادية ماشي كاع كاملين. قدر هذا اللي كبير شارف بحال انا مي قال mais صبرت لي ما قلتش غنجبد لي مواضيع وانا ما باغيش نبقى شاد مع الستون غير متفق معاه. بقى تتزوج قال بقى تيفرخ ولد بزاف تما ولاو بن سوده كحل قال لك the fuck والله ما كذا ما عجبوش الحال ما عجبوش الحال يقولوا بن سوده كحل. وقال لك غيمشي عنده غيمشي عنده في الشهر الجاي يمشي للغامبيا يمشي يزور هذاك خوه راه كان مات هو اللي باقي حي خوه مات وداروا عليه قبه قال لك نهري ولا ولي صالح ولي صالح شوف بن سوده ولي صالح. وشنو بن سوده قال لك قال لي غنرجع عنده غنمشي عندك العام الجاي غنمشي عندك قال لي الجابون لا قال لي 3 mois قال لي après 3 mois داكشي واحد هو calcula دغيا هو فلوس. علاش قال لك حتى ولدو غيبيع عليه واحد الفيلا ب 300 مليون صافي 3 شحال 3000 دولار شحال 3000 دولار 300000 دولار هي هذيك 300 مليون. ما يمكنش تكون فيلا 300 مليون كنت خاصها. اي صاحبي 1000 دولار قول تقريبا مليون اقل من مليون شوية. واخا ما عنديش مال الحساب. هي 300,000 هي بتكون هو قال 300,000 اورو 300,000 دولار. ما فهمتش كيفاش هو وازنهم. ماشي بحال. فهمت كيدير المتساوي المعادلة ديالته ما فهمتهاش. المهم بعتك شي حاجة من هاد 300 مليون ولا بيجي في الصداع اللي بيجي عندك ونتغداو. على جيت ل Japon باش نتغدى معاه. واخا قال لي واش كاين le bus من طوكيو لاوكيناوا. جا بعد على طوكيو. قلت ليه انت سير، قلت لي سير طوكيو سير كيوتو باش ما تجيش عندي لاوكيناوا. bon قلت لي سير طوكيو لكيوتو. كاين ما يتشاف vraiment صافي عقلت بيه بحال فهمتي في ديك المرض ديال الفوحان العيبات كيفوح صبرت ليه صافي. راك الشيء ملي جا عندي هو كان فاش هبط من septième هو تيتسنى انا مشيت كنتسنى ليه. وانا علاش خفت، علاش بعدت، خفت يجي عندي وبقى شاد معايا السوم باش تجي انت ونركبوا انا وياه عندك في الطوموبيل. لا هادشي اللي كان تيفكر فيه هو. انا ما عنديش مع داكشي. بنقول ليه السلام عليكم اخويا راه انا غادي مع وعليكم السلام. ما عنديش انا مع داكشي اصلا. في هذيك الهضرة بين ندير راسي نعس قدام نقول له اسمح لي بين الناس انا ودنيا صدمني بن سوده. ولكن تحية لكاع بن سودات اللي كاينين في المغرب وفي الغامبي. تحية للفاس، انا فاسي نص فاسي. وهذاك الشيء كنت تدافع على الفاس ملي تقول لك وحل. لا ماشي كاملين، لا انا stéréotype ما خصناش نجمعوا voilà oui. ولكن هذاك حيت تقدر تعرف وسميتو. انا اللي تشوف انا حيت الوالدة عندها صحاباتها بزاف اللي كانوا خدامين معاها في الخدمة من الفاس. واحد السيدة راه بقيت بحال نفس الوالدة تاعك، انا راه صحبتها كتشبه لها بزاف. وهذوك قالت لي هذوك هما الفاس الاصليين. ما تنعيرش. لا عادي. تحية لسي عمر نص، انا عاد عرفت اليوم نصو فاسي كتعرفو مراكشي. هو فاسي مراكشي ياك. جوج تاع المدن واعرين تاريخيين او تاريخي. مزيان. انت اصلا ملي كنتي تجي بزاف لمراكش والمغرب. bien sûr انا كنا دوينا في رحلاتي قال في رحلاتي اليومين كيفاش je pense دوينا كيفاش مشيت لل Japon. كنت نجيب les touristes من ال Japon للمغرب، كنهبطوا من مراكش بمرزوقه تمشي لفاس مكناس. وهذه ال tour اللي كنت كندير بزاف حيت انا كنت خدام في الاول touriste. خدام touriste اسمح لي وراه كنت خدام تشوف كنت خدام touriste لان كنت غير كنمشي كنريح معاهم في les hôtels. كنت خدام ماشي guide، خدام touriste في المغرب ماشي خدام guide، خدام بحال قلتي كنت مش coordinateur. لا guide touriste. لا كنت خدام ما بين ال guide japonais وال guide مغربي. يا بحال like interpreter. عاود interpreter هي ديك. OK هي فين صدقات لي بقيت كنعرف ال clients اكثر. وراه plan هذيك الساعة نيت ما كانش عندك الجابونيه واعرة بزاف يعني راه كان عندك واحد ال confiance واحد الثقة. ما كانش عندي الجابونيه، كانت عندي السنطيحه. voilà هو ال plan اللي انا كنت ظريف شوية قلت لك عندك ال confiance، ما باش نقول لك عندك السنطيحه. لا voilà كان عندي الامل، عندي الامل يوكي. ال plan هو انه كنت كنقول هذه كان علمها ليا ما بقاش عقل واش الوالد ولا تشتف. المهم هذه كتقتل شي plan انه المهم انك ماشي هو شحال كتخلص الاول، المهم هو انك l'expérience كتسمى l'expérience. ملي كنت كنمشي l'expérience كنت كنخرج معاهم ما كنتش كنسوق شحال نتخلص. المهم هو انني كنت كنريح فابور كلشي فابور، كنتعلم منهم كيفاش كيخدموا حيت عارف راسي واحد النهار غيجريو عليا. وكان واحد شي واحد كان قال لي شوف attention هذيك الشركة راه كيديروا فيها غير كيبقاو يستاجوا بنادم فيها وتيلوحوا تهلا وانا ما يخدموهمش. بقيت كنخدم معاهم في les week-ends، كنخسر فلوس اللي كنت ناخذ باش نمشي لمراكش نمشي لمكناس فاس باش نعرف مزيان ولا باش نعرف راسي البلايص اللي تمشي لهم les hôtels داكشي باش منين نكون انا بوحدي يديروا معايا مزيان يتعاملوا معايا. هذا هو ال plan ديالي. وسبحان الله سقات هي السبب باش مشيت لل Japon. المهم بعد بزاف المحاولات بزاف اللي بغى يشوف القصة كيفاش مشى راه كاينه رحلتي الى اليابان. ودابا شفنا رحلتي الى المغرب والى مراكش. رحلتي الى مراكش vraiment كان شوية intéressant وكان شوية يعني adventurous. زوينة adventurous. انا راه شفت قريبه باش تعيش شفت قريبه راه خصك تكون عمر. ولفنا وشتي بنادم غادي في الجاكيطه وسميتو عادي وانت براسك ضرب الجاكيطه ضرب القميجه ولا داخل ضرب الطاكسي بالجاكيطه عادي ضرب manteau الصاط. مول الطاكسي جايين في مول الطاكسي تيقول لي راه شد الطاكسي راه التليفون ديالي طاح في الطاكسي. وانا تنجري تنقول له الطاكسي شوف انا صاحبي تيقول لي لا صافي ها هو انا راه لقيته وراه واخا. شوف من 200 درهم بدات من 200 درهم جبت ايفون ما عرفت بشحال. المشكلة you were convinced انت تقلب تقول لا انا كنت في الاول كنت صحتي طيحت بصح. ولكن انا كنت شنو اللي دوخني دابا ال plan انني متاكد انا ما نسيت والو في الطوموبيل حيت قلبت قبل ما نخرج. شوية تنشوف ما لقيتش عندي donc الطوموبيل. شوية وانا نسيت انا حطيت انا عندي داك سميتو ديال الحوت الذاكرة الدولفين ديال. لا المهم الحوت تقول لك ولا 10 ثواني تتولي عاوتاني ذاكره جديدة. حتى كيبان لي راه خشى في ال sac. واسمح لي والله لا اسمح لي بغيت نجربك. حتى هذوك العيالات عيطوا شتي من جيت عيطت انا كان شي عيالات جالسين والله كان شي عيالات الطاكسي. شو الناس ديال مراكش ناس واعرين شي ناس طلع الخير ناس على الخير. خصني ن partager معاهم المائدة ديال الافطار. مائدة الافطار هاي ريحتها دابا. واه تشوفها صح شوف الطبلة كي دايرة. ولكن ما كلتي والو حيت باغي ناكل من بعد. كنخلي من بعد يعني كنت مورا الفطور. اليوم ولكن اليوم حيت اليوم الصاد انا بغيت نشرب شربت انا الماء وصافي جلست. والعصير شمل الماء والعصير الماء والعصير وصافي. اما الحريره كاع ما قصناها. انا بغيت ندوق انا انت جربتي الحريره؟ راه كاينه باقي كاين كامل كاع داكشي كاين صافي. يلا نوضوا ليه دابا اليوم خلينا قبل من نوضوا نخليو بنادم. So guys ما تنساوش بان on est back on est back on est back to the podcast. جبل بالدارجة مع عمر. كنا ما غاديش نبقى ديما معاك في البيت هنا. خصك ترجع لل Japon المرة الجاية صافي ان شاء الله. Cool. وبغيتي تجيو نتوما لل Japon contactوني ما تخافوش. عندك الهضرة contactوني. انا عارف ما غي contactونيش. هما درنا ال post بعثوا لنا الرسائل صيفطوا نشروا الفيديوهات ان شاء الله. المهم كاين حلاقي بزاف و2025 بيكونوا حلاقي اكثر ان شاء الله. لا 2025 ان شاء الله غنديروا شي tour في ال Japon ياك ان شاء الله. شكون الممول؟ بن سوده. يقول لك déjà درت انا شحال من tour في ال Japon. Sponsor ديال بن سوده. المهم الا شتي اخا بن سوده البودكاست راك رجوله sponsorينا. علاش لا؟ حتى هو كان قال لي دير شي sujet من شي sujet شي كيتسمى شي projet. جيب شي pièce زعما ديك ديال ال pièce هنا بدعو هنايا كاين راه مشكل في الديوانه. قال لي انا نعاونك. قول لي والله الا قال لي ديرها على قد فمو. قال لي نقدر نعاونك. قال لي المهم انت بدا وما عرفتش نقدر نعاونك ماشي يقدر تزيدني. نقدر نعاونك بشي لعيبة. بغا يقول لنا نقدر نعاونك بشي لعيبة. هو ما عندوش شي contact ولا شي حاجة ولكن نقدر نعاونك. يقدر يكون ممول يقدر يكون plan. هو عندك نمرتو تتهضر معاه. هو نمرتو لا تشوف بن سوده نصوني عليه فداك التليفون ديال هذوك الناس اللي تي scamيو. نصوني لك دابا بلاش نصوني اليوم. ويلي لا قصاني السي بن سوده. يلا الناس وانا تهلاو الدراري to the next one. Like, subscribe and all. Okay, さよなら. またね. また。